يحلم ضميرك يحترم حاله. هلو واضح، أنا عبير نعمة. غنيت بكتير لغات، يعني ب 27 لغة، بس هذا ما بيعني انه انا مش متمسكة بلغتي، ولا نهار رح انتمي ورح اقدر اكون عم اقدم هيدي اللغة كأنها هي لغتي، رح اكون دايما غريبة قد ما اكون مبدعة فيها. هي عبير بالنسبة لي أيقونة تطرخ وما في مثلها بالعالم، مش لأنها أختي بس، أعظم من العظامة. ما بقدر أحكي عن عبير، ما بقدر. أكيد فخر كبير بيكون. وينك وينك شو أخبارك إلي، بعدك بتحنلي، بعدك تطلي عبعيون. للحقيقة بقول لكل الشباب اللي عم يسمعونا، الشباب والصبايا بكل بلدان العربية وبكل بلدان العالم، وفي ما في محل إلا ما في حدا منا موجود عم يبدع وعم بيزيد وعم بيقدم. بحب أقول لهم إنه يضلوا دايماً يعني متعلقين بجذورهم، وما ينسوا لغتهم الأم اللي هي اللغة العربية، ما ينسوا موسيقتهم، ما ينسوا إنه في تقاليد حلوة كتير هي اللي بتخليهم يكونوا مختلفين ومميزين، ودائماً العودة إلى الجذور هي الأهم.